بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نقدموا لكم نعملوا تارت امande اناناس. دونك يلزمنا une pâte brisée. Pour la pâte brisée يلزمنا du beurre, de la farine 300 g, du beurre 150 g, 150 g زبدة و 300 g farine, un œuf ou une petite cuillère de sel, une toute petite cuillère de sel et un peu d'eau, soit d'eau froide, soit un peu de زهر ولا عطرشية. اوكي دونك باش نعملوا لا بات بريزي نحطوا الفرينة، نخدموها بيدينا بيان سور، نغسلوا يدينا دقيقة. دونك غسلنا يدينا، حطينا الفرينة، نحطوا عليها الزبدة et on travaille الزبدة بالفرينة. نعجنوها مليح مليح حتى لين تولي تتخلط الفرينة كلها، تتبل بالزبدة. تولي كاينها مفتفتة هكا، وبعدكش نلموها بالعظمة. هكا العظمه بيان سور غسلناها قبل، ونجو نكسروها ونحطوها هنا. نحطو لا بتيت كويير دو سيل هكا مقدار، ونخدموهم. لازمها تتلم الزبدة، تولي داخله مليح في العجينة. العجينة تولي انبور، نجمو نكعبروها في يدينا هكا. فوالا نجيو شوية الماء هدايا، شوية بركة جست باش نلمدو ليه. ملزمش نخدموها برشا العجينه هذه، زعما تقعد بريزي، معناها ماهيش معجونه برشا. فوالا هكا ونحطوها ترتاح في البارد نص ساعه. نحطوها في البارد نص ساعه. فوالا هكا نغطيها ونحطها في البارد نص ساعه. نحطوها في الثلاجه مده نصف ساعه هكا. دونك حطينا العجينه تبرد في الثلاجه لمده نصف ساعه. في الوقت هذا باش نحضروا لا كريم داموند. باش نكسروا العظمات، عظم لي زو وبكاسي لي زو، نكسروهم في صحفه صغيره. دونك واحده اثنين ثلاثة زو. نحطو السكر شويه بشويه حتى لين يتحرك العظم. دونك المكونات نتاع لا كريم داموند: 100 غرام لوز، 75 غرام فرينة، 75 غرام سكر و3 عظمات. ومن بعد تالي لو فروي اللي تحبوه نتوما. انا اليوم جي شوازي دو لانانا. والزبده
100 غرام دو بور فوندو. دونك حطينا السكر والعظم، نزيدو عليهم الزبده، نحركوهم، نزيدو نحطو معاهم فوق منهم اللوز، نحطو الكل ونحركوها الكريم تاعنا بشوي بشوي. اللوز شريته انا، اخترت باش نشريه لوز كعب، وبعتلي ريحته في الرحى في الدار. نجمو نشريوه لوز مرحي، ندوروه حتى لين يتحل الكل بالعظم والسكر والزبده. بعدين نزيدو الفرينه 75 غرام دو فارين، نزيدوها شوي شوي. نزيدوها بشوي بشوي تدريجيا petit à petit. فوالا الكريم دو موند نتاعنا حضرت. فوالا الكريم عاقده، ماهيش جاريه، ماهيش عاقده برشا زاده. نخليوها تبرد، حطوها تبرد لمده نصف ساعه في الثلاجه au frigo pendant une demi-heure. Pendant ce temps نحضروا les fruits هذوما، نقصوهم en petits morceaux. نتاكدوا لي ما فماش grumeaux avec la farine. حطوها تبرد في الثلاجه. نجيبو لي فروي ونقصوهم. الوغ لي فروي تحطوهم ا فولونتي، معناها قد ما تحبوا نتوما تقصوهم. نحطوهم في انيه حتى لين نحضروهم، باش بعد نحضروا العجينه كي تبرد نحطوها في المول، نحطوا الكريم فوق العجينه. نعملو à volonté، c'est-à-dire si on veut beaucoup de fruits يلزم على الأقل 4 rondelles coupées. أنا عملت 2 rondelles 3 rondelles، هذه على 4. فوالا لكن نحبو نزيدو اكثر. Après les fruits, ça dépend les goûts des gens. Il y en a qui aiment beaucoup, il y en a qui aiment moins.
فوالا. نجيبو العجينه بردت. خرجنا العجينه بعد ما بردت في الثلاجه. نحط شويه فرينه ونحطوا العجينه نتاعنا. لا بات بريزي هذه ما يلزمناش نخدموها ياسر، دونك يلزمنا جوست نطرحوها هكا. فو جوست ليتالي، فو با ترو لا ترافايي لا بات. دونك نطرحوها بالقلقال شوي شويه. نحطوا الفرينه اذا كان لازم اكثر نزيدوا شويه باش ما تلصقش. pour pas que la pâte colle, on met de la farine bien sûr. Voilà. Et suivant la forme de notre plateau, on étale la pâte. Moi j'ai choisi aujourd'hui un plateau rectangulaire. Plateau طويل. Donc العجينه نتاعي لازمني نعملها قد البلاطو نتاعي. مش بشرط هي يكون طويل، ينجم يكون مدور، ينجم يكون كيما تحبوا نتوما، كيما عندكم بالاخص. العجينه ما يلزمناش نخدموها ياسر، دونك نطرحوها بالسياسه بالسياسه باش تقعد بريزي مفتفته شوي باش ما تجيناش كاسحه. صح جينا شنو البلاطو نتاعي ناقصه شويه. نعملو هكا لاستوس باش تهز العجينه نتاعك تلويها على القلقال. دونك حطينا الزبده في البلاطو ونحطو العجينه نتاعنا فوق البلاطو. نقصو الزايد بيان سور بالفرشاة، نعدو عليه هكا. كان عندنا شويه ناقص نزيدوها شويه بطبيعه الحال. نحاولوا نعملوا ان جولي بلاطو. ما ننساوش باش نقبوا العجينه سيرتو في لي كوان هكا. كان نحبوا نزينوها العجينه بتاعنا نعملوا لها هكا في الحاشيه. بعديك نجيبوا لا كريم نتاعنا نصبوها في البلاطو. نصبوا شويه لا كريم. احنا المقدار اللي عملناه يعمل 2 بلاطوات من البلاطو هذا.
نحطوا لا كريم un peu partout. نجيبوا لي فروي ونحطوهم هكا. نحطهم بصفة يكونوا un peu répartis sur toute la surface باش ما تكونش بقعة فيها وبقعة ما فيهاش. فوالا وتوا نحطوها في الفور لمدة نصف ساعة. فور température 180 degrés, température chaude en bas pendant نصف ساعة. وبعدين نحطوها un peu pour la durée un petit peu 5 minutes. دونك نحطوها في الفور لمدة نصف ساعة. الفور النار من تحت درجة 180 درجة température donc voilà. Donc توا سخنا الفور pendant 10 minutes à 180 degrés وتوا نحطو la tarte pendant une demi-heure. Voilà. Donc voilà خرجناهم لي تارت من الفور. هذه طابت شويه مش مهم دو فاصون نجمو نحيوها هذا نطيشوه وناكلو. هذه جات طايبه جوست بيان طايبه في حقها يعني. نشوفوا اللوز ونشوفوا لاباط ماهيش خشينه ياسر دونك نجمو ناكلوها من غير حتى ما فيهاش برشا سكر. دونك متوازن بين اللوز والسكر والغله الفروي يجي خليط باهي برشا. فوالا دونك شاهيه طيبه وان شاء الله تعجبكم لا تارت.